لا تتزلزل الأرض تحت أقدامنا، ونحن أهل لذلك لولا لطف الله ولولا حلم الله. أقسم بالله إننا نعيش تحت ألطافه وتحت علمه وتحت رحمته سبحانه وتعالى. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة. كيف لا تتزلزل الأرض من تحت أقدامنا؟ وسب الله ظاهرة انتشرت في مجتمعنا، هذا يسب الله وهذا يستهزئ بسنة رسول الله، وهذا قد ترك الصلاة، وهذا قد عاد أولياء الله. كيف لا تتزلزل الأرض من تحت أقدامنا؟ وقد بارزنا الله جل وعلا بأكل الربا الذي هو حرب على الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. كيف لا تتزلزل الأرض من تحت أقدامنا؟ وقد تساهل الناس بالتعامل بهذه الكبيرة وهذه المعصية بالربا. كيف لا تتزلزل الأرض من تحت أقدامنا؟ ويتعاطى الكثير منا الرشوة والسحت وأكل الحرام. كيف لا تتزلزل الأرض من تحت أقدامنا؟ وكثير منا قد تسربل بشرب الخمر، وها هي مجموعة تستنكر أنه أنكر عليها وألقي القبض عليها حينما وقعت في ترويج الخمر وبيعه، فراحوا يستنكرون على بعض الدوريات الأمنية ويحتجون أن منعوهم من ترويج الخمر وبيعه. رحماك ربنا رحماك، كأنه يريد أن يقنن الخمر أكثر ما قنن له. نعم، كيف لا تتزلزل الأرض من تحت أقدامنا؟ وقد كثر الزنا وطم وعم والعياذ بالله، وهتكت الأعراض وتساهل الناس فيها. كيف لا تتزلزل الأرض من تحت أقدامنا؟ وقد كثر عقوق الوالدين، وكثرت قطيعة الأرحام، وكثر سوء الجوار. كيف لا تتزلزل الأرض من تحت أقدامنا؟ وقد هجرت بيوت الله عز وجل إلا من هذه الجموع التي وفقها الله تبارك وتعالى. كيف لا تتزلزل الأرض من تحت أقدامنا؟ كيف لا تتزلزل الأرض من تحت أقدامنا؟ وقد اتخذ الكثير منا من الكذب مركبا، فصار يروج الأكاذيب والإشاعات تلو الإشاعات لتشويه زيد وعمر من الناس. كيف